الذي فوز المنتخب، هو الذي صنع الفارق، هو الذي تصدى وأبهر وأمتعنا بهذه التصديات. كنتوا رجال. شكرا يا المنتخب الجزائري، hard luck للمنتخب التونسي، ونتمنى النجاح والتوفيق لأشقائنا وجارنا المنتخب التونسي. بكل روح رياضية حميد، نهنئ الشعب الجزائري، نهنئ كرة اليد الجزائرية. لمن لا يعرف، كرة اليد الجزائرية لها تاريخ كبير، لها رجالاتها في السابق، لها عزيز. hard luck للمنتخب التونسي، ونتمنى النجاح والتوفيق لأشقائنا وجارنا المنتخب التونسي. بكل روح رياضية حميد، نهنئ الشعب الجزائري، نهنئ كرة اليد الجزائرية. لمن لا يعرف، كرة اليد الجزائرية لها تاريخ كبير، لها رجالاتها في السابق، لها عزيز درواز، مدربين جعفر بن حسين، والآن جاء دور رضا سكيلي لكي يرفع لقب. وطبعا الأهم من هذا حميد أن الإطار الفني هو جزائري. نعم، حقيقة رضا سكيلي بطل إفريقيا مع المنتخب الجزائري. مبروك رضا سكيلي، مبروك للجزائر، مبروك للاعبين الذين أدوا ما عليهم، فازوا بالبطولة بدون أي هزيمة في هذه البطولة، فازوا على الجميع وفازوا على الفريق التونسي العريق القوي بنجومه وبإطاره الفني. يستحق التشجيع والعلامة الكاملة لهذا الجمهور الغفير المميز الاستثنائي الذي حضر لهذه المباراة النهائية. حتى في صورة الخسارة نقول مبروك لكرة اليد التونسية، ألف مبروك لكرة اليد التونسية. ومرة أخرى صور مثلجة للصدر، صور تغني عن كل تعليق، والمنتخب الجزائري في القمة على المستوى الإفريقي ويعود للقب ويعود للتتويج. وأكيد أن الجماهير الجزائرية سعيدة رغم أن سنتين دون دوري حميد، يعني ليس من السهل أن يكون منتخب ليس له دوري ويعود ويفوز. نعم، رغم المشاكل التي مرت بها كرة اليد الجزائرية في السنتين الأخيرتين، توقف الدوري وحرمان بعض اللاعبين، لاعبي المنتخب، من اللعب، بينهم بركوس، لاحجي، كعباش، جابور، زامور ومخبز. في هذه المباراة الدفاع كان رائعا، الحراسة كانت مميزة. هذه مشيئة كرة اليد، وطبعا هذا الشباب والرياضة التونسي وأيضا الجزائري. ومعه الوزيرين طارق دياب ومحمد نامي الذي قدم الكثير في الكرة الجزائرية. محمد نامي وزير الشباب والرياضة، اللاعب السابق لها تكون وقفة. أداء عبد المالك سلاحجي في كأس أمم إفريقيا كان مميزا، حيث كان سدا منيعا ودعما بسيكولوجيا لرفاقه، فالمتتبعون والمحللون منحوه بإجماع 50% من الأداء العام للمنتخب. الحمد لله، champion d'Afrique، champion d'Afrique. جماهير حرشة تغنت كثيرا بحارس الخضر وأدائه فوق الميدان، فهتافات سلاحجي دوت في حرشة، خاصة بعد تحوله لمهاجم وتوقيعه لهدف بعد تلبيته لطلب الجماهير بالتسجيل لما تغنت بالشعب يريد سلاحجي يماركي. كما تابعنا، يعني شوفوا عبد الملك تاثر لما شاف هاد الصور. Bien sûr، ماك ça fait plaisir تشوفي هكذا. انا مازال ما شفتش بزاف les matchs، ما قعدت لهمش خاطر كنت مريض وما شفتش، مازال ما قعدتش، مازال ما جابوش لي سيدي باش نشوف les matchs هذو. Et ça fait plaisir تشوفي الصاله تحيط لك هكذا باسمك، وباك تسمى كي الناس تحكم باسمك وتقولوا ça fait plaisir. باك انا والله ما كنت نستنى فيها هكذا، mais الحمد لله، ربي يمد على حسب النية. احنا باك انا نمشوا بالنية تاعنا، الحمد لله، الحمد لله. باك دعاوي والدينا هذو، دعاوي الناس اللي كانوا معنا واقفين معنا. لا، يعني مالك، حتى مالك هو متواضع كثير يعني، لكن هذه حقيقة، أدائك في الميدان كان، حتى احنا كنا حاضرين كصحفيين وكنا يعني كمناصرين، كان يمنحنا ثقة كبيرة يعني كي نشوفوك، خاصة في المباراة النهائية، يعني تصديات ديالك مدوا الدعم لرفاقك، خلاهم يحسوا انه خلاص المباراة راهي في الجيب، يعني يقدروا يفوزوا بالنهائي. ما نكذبش عليك، حنا عندنا même واحد كان دوك même اذا خسرنا واحد يهضر هكذا. انا نحب كي ندخل الماتش ندخل باش نربح، انا نحب نربح، انا نحب نربح. باك واش يكتب لي ربي في باك يكتب لك ربي تخسري في الماتش، لعبي مليح وتخسري، تسمى واحد يتقبل الخسارة ثاني. Mais الحمد لله، هذاك الماتش والله كان كل les joueurs نشوف لها في ال vestiaire. دخل عندنا الوزير محمد تهمي، تكلم معنا، باك تحسي بلي joueurs راهم حابين يربحوا. والله دخلنا، والله عمري انا شما كيما demi-finale دخلت خايف، bien sûr واحد يخاف demi-finale. Demi-finale شغل فيها pression كبيره، demi-finale هي اللي تلحقك la finale وتديك المونديال. تما كان تربحي تروحي المونديال وزدت تروحي، تما عندك deux objectifs atteints. لو كان تخسري تلعبي troisième place مع مصر ولا تونس، وزيد وانت كي خاسرة moralement، كي خاسرة خسرتي demi-finale، تما même تحب تروح، واحد يحب يروح finale ويزيد يلعب troisième place ويزيد يلعب qualification المونديال واعره. لو كان تقدري تخسري في troisième place، مش كيما la finale. La finale دخلنا à l'aise، والله غير انا واحد والله ما normal دخلت باش نربح. انا قلت، انا دخلت غدوه قلت انا تونس عندهم زوج يدين وزوج رجلين، حنا عندنا زوج يدين زوج رجلين. يعني مالك، احنا شفنا يعني في الفريق تاعك، يعني الفريق تاعك اللي تلعب فيه، يعني في مباراة النصف النهائي، بمجرد انكم فزتوا بالمباراة، نهاية اللقاء يعني كانوا يتبعوا فيك مالك، لاعبين يعني مسؤولين ديالك في الفريق كانوا يقولوا لك غدا عندكم نهائي. يعني حتى احنا نذكر انه كنا نعملوا معاكم حوارات، كان تكلم معنا قال لي لا، انتصار غدوه ان شاء الله عندهم نهائي. يعني حتى مسؤولين فريق ديالكم دعموا، مدوا لكم الدعم ويعني وجدوكم، يعني حضروكم نفسيا. كانوا دارونا كاع les دارونا، خاطر عم بالك تلعبي ماتش تاع عيانه وزيد توقفي بزاف، عم بالك يحبوا انا ما نقدرش واحد يجي يقول لي نتصور ونقول له لا لا، ولا journaliste يقول لك واحد تكلم وتقول له لا لا. تما عم بالك توقفي بزاف، تلعبي ماتش توقفي بزاف، تما كيتبادي بزاف l'énergie. وحنا ماذا بينا حنا déjà كنا كانت عندنا séance مور الماتش، séance de récupération باش نديرو la glace، تما الماء بارد باش تريكوبيري، باش نعاودو. كانوا موجدين لنا les bassins تاع la glace، les glaces ماء بارد باش ندخلوا رجلينا باش نعاودو باش ريكوبيريو الغدوه. تما bien sûr لازم باك لو كان هادي وقفوا معنا بزاف ناس، خاطر كان نبداو نجبدو اسماء. لا، هذا برك يعني باش نوضحوا نقطة انه حاجة مليحة شفناها هذه المره. اكيد حنا شفنا حاجات ماشي ملاح وشفنا يعني ناس رشحت تونس، لكن شفنا واحد اللحمة في كره اليد الجزائرية اللي افتقدناها كثير. يعني الكل متجند، مالك عندكم غدوه finale، récupération، انيس ما تصورش، روح منا. يعني شفناها لحمه، رانا حابين نفوزوا بالنهائي، يعني كاع. كان الناس كانوا مامنين باش نربحوا. انا ما نكذبش عليك، انا ما انا عندي تما بزاف، كان عندي contact بزاف مع جعفر بالحسين اللي كان يشوفني، كل ما يشوفني يقول لي مالك روح طلع ال vestiaire، خاطر على بالك يشوفني هكذا واقف، يقول لي toujours طلع ال vestiaire، روح ال vestiaire، روح تريكوبيري، déjà عندك séance de récupération. يعني نحب نحييه نشكره خاطر وقف معنا بزاف، وقف معنا في ال club، وقف معنا في مع تما كان واقف. Déjà تشوفي كيف بالك toujours هو كان يلعب فرح، toujours هو كان يلعب، ça fait plaisir. والله ماشي راني نمدح فيه. يعني تحية السيد جعفر بن حسين. حتى انا يعني كان يحرمني من بعض التصريحات الحصريه لقناتنا، لكن كانت في صالح المنتخب الوطني. يعرف، على باله بواش كاين كاع في الفريق. و les joueurs كاع كاين واحد ستة مجمع تسمى يعرفنا، يتكلم معنا، يقول لنا على surtout هو كان يتكلم بزاف على récupération، surtout معنا كاين باش حنا خاطر واحد كي ال joueur كي يكون bien récupéré غدوه يكون في ال top تاعو. الحمد لله كنا bien récupérés في la finale. شتي la fraîcheur déjà كانت، كنا les joueurs كنا ملاح على رجلينا الحمد لله. تما كانوا كاع الامكانيات ديالو، وفروا لنا كاع الامكانيات الحمد لله. تما surtout le moment تاع la compétition كي كنا في الجزائر كانوا امكانيات الحمد لله، درنا des séances de récupération، درنا شحال من حاجه، mais الحمد لله ربي وفقنا. نحب نشكرهم كاع باش ما نجبدوش اسمهم، نجبدوا كاع الناس نعطيهم الصحه. كان des observateurs تانيك نجبدوهم معليش لاخاطش وقفوا معنا. مسيو عبدي هذا c'est un prof في l'ITS، informaticien، يعني كان يدير لنا les séances de تاع la vidéo ولا اسمه، يسمح لي، رضوان تقرابي، مباركي، حسين عيد عبد السلام، هادو اللي شفيت عليهم، اللي كانوا كنت تشوفهم بزاف كانوا يجوا. يعني نشكروا كل من وقف مع المنتخب الوطني. les journalistes وقفوا معنا وكانوا معنا، حاس واحد يهضر الحق، انا les journalistes كاع وقفوا معنا، تكلمت معاهم كاع، وقفوا كاع معنا، même les supporters، les responsables، تشوف انت même الشرطة ديالك عمل تاع les motards اللي كانوا يلحقونا تاع la police ولا تاع les gendarmes، كانوا يلحقوا يجيبونا من مازافران، حتى من اوتيل مازافران حتى الحرشه تضرب. هي كنا بال motard نضربوا 45 دقيقه، imagine بلا motard باش تلحقي الحرشه. la circulation هذيك برك. والله كانوا يتعبوا معنا، نحب نشكرهم خاطر تاع surtout les motards كانوا يجيبونا تاع خاطر يجيبونا تاع la police، يرجعونا les gendarmes. حتى في النهائي كنا معاكم في الحافله، يعني عملوا لكم جو بعد فوز كاس امم افريقيا. ça fait plaisir، لا ça fait plaisir. انا حاجة اللي كنت شوية ما عجبتنيش في اسمه، كانوا يجوا les familles، انا ولا غير ما سمعت البارح كانوا يتكلموا معايا، كانوا يجوا les familles شو la police كانوا اللي كانوا في الدخلة كانوا يتعاملوا يعني معاهم. حتى وحنا الصحفيين كنا تعرضنا لهذيك، هذه امور يعني احنا ماناش نبروا فيها، لكن قدرت تصرى، خاصة انه لما بطوله تنظمها في 3 اشهر يعني شيء ماشي سهل. les familles احنا عاودنا récupérينا les supporters. شفناكم، يعني انا وحده كنت داخله للقاعه، يعني فتحتوا الباب تاع الحافلة وطلعتوا الانصار معكم دخلتوهم. نطلعوا احنا كي هكذا طحنا وكازو surtout كي نعرفوا واحد هكذا ولا نطلعوهم معنا في البيس، لاخاطش ما يقدروش، ما يسمحلهمش كاع الناس يدخلوا الصاله، لانه القاعة ما تقدرش. 9:30 تاع الصباح الصاله معمره، ماشي موفر تصرا في ال handball. Mais ça fait plaisir والله غير الناس تبعت، ça fait plaisir. نحب نحيي كاع. يعني تكون دائما ان شاء الله في ال championnat ان شاء الله يولوا عندك ال handball. كانوا يجوا بزاف les familles يشوفوا، كاين الناس انا باكم كانوا familles يروحوا يحوسوا بالك في يعني هي في les jardins ولا اسمه، يجوا الكره. هي الرياضة اللي تقدر تجمع كل العائلة في القاعه. انا c'est la première fois انا يحلوا فيا الدار باش يجوا يشوفوا les matchs، زعما كيما لعبوا Coupe d'Algérie ولا تشوفي كاين يجوا les joueurs، يجوا les familles. انا ما نحبش انا يجوا، بصح c'est la première fois خليتهم يجوا في ال demi-finale مع انغولا، وين جاو شافوا المباراة وحلت لهم، حبوا يجوا في la finale، قلت لهم pas question، خاطر خلاص ماتش واحد يكفي. عبد الملك، يعني الجمهور كان يطالبك تماركي وكان يشجعك كثير، لكن يعني الكاميرا تاعنا احنا نزلت الشارع الجزائري ورصدت بعض الاراء الجماهير الجزائرية حول اداء عبد الملك سلاحجي، نشوفوه مع بعض. واش تقدر تقولنا على عبد الملك سلاحجي؟ عبد الملك سلاحجي نعرفوه un bon gardien ودار حاجة شابه في Coupe d'Afrique اللي غير كيما اللي كانت في الجزائر، ونشكرو على اللعب اللي كان شغل le jeu اللي كان يلعب به والقلب اللي كان دايرو، شغل على جالو اللي دينا Coupe d'Afrique. تما لو كان ماشي هو ما نديوهاش Coupe d'Afrique. نقولوا الملك او يتفرج فينا؟ نقولوا له يعطيك الصحة ونتمناو لك التوفيق في حياتك وبارك الله فيه. تقدر تقولنا على عبد الملك سلاحجي؟ Grand gardien وفرحنا في la Coupe d'Afrique هادي، وان شاء الله هو قال لهم عام الاخر تاعي، ان شاء الله يزيد مع l'équipe nationale ويروحوا للبعيد ان شاء الله في Coupe du monde نديروا حفلة شاب. تقدر تقولنا على الحارس الدولي عبد الملك سلاحجي؟ هو اللي جاب لهم la coupe هو لا. عبد الملك هو يشوف فينا، واش تحب تقول له؟ نقول له يعطيك الصحة و ان شاء الله يبقى هكذا. شرف عين طاير. شرفنا كاع، ماشي غير عين طاير، شرف كاع الجزائر ويعطيه الصحة. تقدر تقولنا على الحارس عبد الملك سلاحجي؟ عبد الملك السلاحجي حارس ممتاز، يعني بمعنى الكلمة vrai gardien تاع الجزائر. ان شاء الله يبقى هكذا ويكمل ويروح professionnel، يولي professionnel ليه، نتمنى له. رايك في الاداء تاعو في كاس افريقيا؟ ما كاش خير منه، واش دار ما كاش gardien خير منه. شرفكم يعني في عين طاية. شرف عين طايه، شرف الجزائر complet كاع، ماشي غير عين طايه، خريطة كاع شرفها. مالك، اذا هذه كانت البعض من اراء يعني الجماهير اللي كنا تلاقينا بها. نحب نشكر كل كاع les supporters اللي كانوا سيبورتونا من 48 ولايه. نحب نرجع la question تاع les deux jeunes هذو. Bien sûr، دوكا واحد دار Coupe d'Afrique وني champion d'Afrique، دوكا ما لازمش واحد يحبس la carrière تاعو. Bien sûr، ان شاء الله لما لا نكونوا في المونديال ندير. دوكا عندنا دوكا مونديال لازم واحد يبريباريه، ان شاء الله انا نكون في الفريق ان شاء الله. هذه راهي jamais تكلمت عليها. Bien sûr، دوكا الناس تستنى فينا، الناس دوكا ماذا بها نكمل انا مع الفريق الوطني. ان شاء الله لما لا نكون انا مع الفريق الوطني، برك عندنا شوية اجراءات، واحد نتكلم مع المسؤولين تاعنا، خاطش انا دوكا راني père de famille، دوكا واحد عنده مسؤوليات، دوكا لازم يجيريونا برك على les stages برك، هذا ما كان، وحده في الفريق الوطني bien sûr. يعني عبد الملك سلاحجي يعني وقال لنا بلي رايح يبقى مع المنتخب الوطني بعد ما تكلموا ناس كتير وقالوا يعني اخر مباراة له كانت امام المنتخب التونسي. انا bien sûr راني مع المنتخب الوطني، مازال ما درت حتى déclaration، تسمى راني مع الفريق الوطني دوكا bien sûr. وعلى ولاد حومتي، bien sûr انا شفت ولاد حومتي يتكلموا عين طايا، عين طايا معروفة بكرة اليد. الحمد لله، ان شاء الله نكون انا c'est mon devoir انا درتو انايا، ماشي تما كان واجب عليا تما انا شرفت عين طايا وشرفت الجزائر كلها. الحمد لله، عين طايا انا toujours في القلب، الجزائر كاملة كاع في القلب، وعين طايا bien sûr عندها مكانه خاصه، خاطش انا تربيت فيها، عندي دوكا 30 سنة وانا هنا، تما نعرفهم كاع، نتعرفوا كاع صحاب عين طايا. تما هذه البطولة الافريقية مهديه لهم، انا toujours نهديها لكل ناس عين طايا وكل الشعب الجزائري ان شاء الله. الحمد لله، bien sûr كانوا بزاف ناس يستناو، عباك العودة تاعي كانوا الناس كاع يستناو نولي، عباك كي تولي لازم ديري prestation شابه، ماشي تولي ومن بعد الناس تستنى منك حاجة وانت تمدي لهم حاجة واحدة اخرى. الحمد لله كنا تما الناس درت فينا ثقه، حنا كنا bien sûr ان شاء الله هنا كنا رجعنا الثقة هذه. Bien sûr compétition هذه ما كانت سهلة في 3 شهور، وانا كنت مبليسي، انا كنا نتكلم من قبل، عباك blessure ومن بعدك تعاود تولي compétition، ما بريباريش كاع، ماهوش ساهل، mais الحمد لله والله العظيم ال compétition هذه الحاجة اللي عطات لي الدعم هذا حافز باش نلعب مليح ولا غير les supporters. انا نحب نلعب مليح مع les supporters، كي يبداو يعيطوا لك باسمك والناس تستنى منك حاجه، impossible ما تمدي لهمش. انا نقتل روحي على جال les supporters هذو، لاخاطش يجوا على 8 تاع الصباح ولا 9 تاع الصباح، هما في الصاله يسيبورتيو، شوفي من 9 تاع الصباح حتى 6 وربع باش انت تدخلي انت وما تلعبيلوش مليح. انا قلت لهم واحد الوقت، استغفر الله ما باجي قلتها، قلت حرام لو كان نخسروا يعني صح نخسروا les matchs تاعنا، لاخاطش شغل رانا مع les supporters تاعنا، هما اللي عطاونا دعم كبير. باك لعبنا compétition دي برا بالك ما نقدروش نربحوا. كاين الناس اللي كانت تقول هذه الجماهير هي جماهير كرة القدم وكل شيء، لكن احنا ناكدوا انه الجماهير كانت تحضر اغاني خصيصا للمنتخب الوطني لكرة اليد. اللي كانت plaisir، يعني سمعت اغنية هكذا على الفريق الوطني، c'est un plaisir تسمعيها، فرحت انا، فرحتني، وان شاء الله ما تكونش الاخرى، وان شاء الله يكونوا بزاف، خاطر ال handball c'est le deuxième sport après le football. كرة اليد هي ملكة الرياضات. لمين سحلي واعطاك موعد نتلاقاو به. ان شاء الله نتلاقاو به، bien sûr نتلاقاو به تدريبات، ويحكي لنا اكثر على هذه مواعيدك ماهيش هذه المواعيد هذه باقي نشوفوا معاه. كاين يعني شخص اخر حب يوجه لك سؤال. الرحمن الرحيم. هي في الحقيقة ما نقدرش نقولوا لانه جاوب على كل شيء داخل ارضية الميدان، لكن احنا الحاجة الاولى نقولوا ان شاء الله ربي يحفظه من العين، لانه ادى يعني دوره ما شاء الله، ولو انه يعني عاش بعض المشاكل في السابق. شوفوا هذه هما كما نقولوا احنا طينات الكبار، اللاعبين اللي يقدروا يعني يتغلبوا على المشاكل، على les obstacles. الحمد لله بينها في ارضية الميدان، ما تكلمش كثير، وان شاء الله لازم يعرف باللي هو الحارس، يعني هو اللي راح اكثر من 50% في الفريق، وادى دوره يعني باكمل وجه، ويعطيه الصحة على هذا الوجه المشرف واللي فرح الشعب الجزائري. كاين سؤال يتبادر ذهنك حاب تقوله لعبد الملك؟ والله سؤال واش نقول لك، احنا في طبيعتنا نعرفوا انه عندما واحد يكون لاعب داخل. ماهوش حارس، لاعب يعني كي يكون sur le champ يقدر يكون حارس مرمى مليح. يعني السؤال تاعي هل هو كي راهو حارس مرمى يعني ما شاء الله، هل يقدر يكون يقدر يلعب مع لاعبين داخل le champ؟ هذا ما كان. اذا مالك، كان هذا فيصل باجي. C'est un plaisir تسمعيها footballeur، un grand joueur هذا فيصل باجي، معروف. انا كنت نتبع السيار، نتبع ال championnat تاع الجزائر. C'est un plaisir كي تسمع un footballeur يهضر عن handball. الحمد لله، bien sûr عن بالك والله العظيم غير قصدي، surtout عن بالك يهضر très très bon grand joueur، ماشي انا parmi les grands joueurs تاع الجزائر، تسمى احسن مش من بديت كرة اليد الجزائر، كرة القدم الجزائرية يهضر لك عليه. انا الحمد لله، ça fait plaisir. على la question posée، les questions، non؟ قال لك اذا تقدر تكون مهاجم. Bon، كل واحد باك chacun son poste، mais انا نحب بزاف نلعب en attaque، même في les entraînements نطلع من داك مع surtout في l'équipe مع رضا، من داك ينقص joueur يدخلني، تما على بالي نحب نلعب joueur، من داك يدخلني نلعب. Bien sûr كي تطيح لي occasion، surtout occasion هكذا كيكونوا رابحين، surtout كي يكونوا رابحين، باك كي تكون ال score هكذا، score تقدري même تقدري تراطيها، تقدري تماركيها. Bien sûr واحد handballeur يلعب كلش، تلعبي قبل ما دير gardien لازم تسيي كاع les postes، باك كي تكوني jeune وين تلقاي روحك يحطك l'entraîneur، تسمى ما يقدرش هو ي proposer لي، تسمى ي obliger لك poste انت ما تحبهاش. Bien sûr انا سييت كاع les postes، لعبت joueur، لعبت gardien، وكنت لعب gardien joueur، وكنت انا ولا كنت صغير كنت نلعب gardien joueur. Bien sûr نحب نلعب انا في l'attaque، mais نحب ال gardien. Bien sûr كل واحد ال poste تاعو، ال poste تاعي gardien هنايا في الكاجا، même في كرة القدم كنت نلعب football، كنت نلعب ثاني gardien de but. تسمى كيف فيصل باجي راهو جاوب عبد الملك وقال لك رغم انه يحب الهجوم لكن يفضل يبقى حارس مرمى. حارس مرمى، bien sûr. مالك، كاين شخص اخر. سلاحجي، vous savez، هاد المرة في 2014 الناس تقول بلي سلاحجي c'était la découverte في حرشه. لا، هو ما كانش la découverte. انا نجم نقول بلي عبد الملك سلاحجي a retrouvé حرشه، parce que vous savez عبد الملك سلاحجي عنده تاريخ en tant que joueur expérimenté. انا عرفته في 2001 في دار البيضاء، نهار جاي يلعب la Coupe arabe des clubs، كان مع فريق اتحاد بسكرا وكان المدرب تاعو سعيد حجازي. Là-bas j'ai découvert ce gardien، ça fait déjà عندها 13 سنة اللور. C'était un très grand gardien. Et puis في هذه البطولة الافريقية ça a été le monsieur 50%. C'est pas moi qui le dis, c'est toute l'Algérie, c'est toute l'Afrique, c'est tous les observateurs français اللي قالوا بلي هذا حارس un très très grand gardien. اليوم on peut être fier de lui parce que vous savez la France عندها برونو مارتيني وعندها تيري اومير، وحنا on peut être fier ونقولوا بلي عندنا عبد الملك سلاحجي. Moi je pense que c'est monsieur 50% et puis ربي يبارك ان شاء الله. Et moi je le remercie beaucoup parce qu'il a fait surtout pour l'Algérie في la Coupe d'Afrique 2014. السؤال تاعي انا حبيت نقول له contre la Tunisie en finale، عبد الملك، السؤال اللي حبيت نقوله لك: à quel moment du match حسيت بلي on allait battre la Tunisie وندو la Coupe d'Afrique؟ Merci مالك. سعيد لاسات. هذا كان سعيد لاسات. سعيد لاسات c'est un journaliste اللي كان يتبعنا بزاف، كان يجي معنا déplacements تاعنا، surtout مع ال club، مع المولوديه، وكنا نديبلاسيو Coupe d'Afrique، تسمى يعرفنا مليح ونعرفوه، ومعروف surtout نهار كان ي commenter les matchs في بطوله افريقيا تاع 2010، نهار دار حاله، حتى هو دار حاله. اخباط يا اخباط. مغني. وين لا غير نحترمو بزاف، انا سعيد نحبو، خاطر عايشين تسمى نتلاقاو بزاف، يجي لينا بزاف حنا للفريق. وقتها حسيت باللي خلاص ربحنا Coupe d'Afrique. والله حاجة غير حسيتها نهار طحت تماك، خلاص عرفت بلي ربحنا. كيما مسعود ماركا، لا لا، يزيد شهبور، يزيد شهبور كي ماركا ال contre-attaque هذيك، تماك اللي حسيت خلاص ربحنا، surtout كي طيحت تماك خلاص عرفت باللي خاطر شفنا حال. تما قول لي واحد 40 secondes الاخرين تاع الماتش، خاطر لو كان كنت خاطر مع الاخر في les dernières minutes ما كناش نماركيو، كنا نجيبوا les balles نروح نمدوا لهم ونعاودوا، كنا نراطيو شويه. تما كنت خايف، بصح كي لحقت دقيقة هكذا 40 secondes حسيت خلاص c'est bon، تم اللي خلاص c'est bon، عرفت بلي راني champion d'Afrique. يعني احنا وين تاكدنا انه الجزائر رايحة تاخذ اللقب، الجزائر رايحة تاخذ اللقب لما الهجوم ما يوقعش اهداف. عبد الملك سلاحجي حاضر. ويرد هجمات المنتخب التونسي. يعني شفنا المنتخب التونسي كانوا تكلموا وهدروا كثير انه جاوا الجزائر للاحتفاظ باللقب يعني من دون نقاش، لكن لما عبد الملك السلاحجي كان يرجع في هجمات المنتخب التونسي قلنا خلاص يعني من حقنا نفرحوا بكأس أمم إفريقيا قبل نهاية المباراة. المنتخب التونسي جاي ياخذ هذه الثالثه، لو كان ياخذها troisième تما deux fois consécutives، لو كان زاد هذه يديها troisième consécutive، تما يديها la coupe هذه. تولي ليهم، تولي تبقى عندهم، تما ما يعودوش يرجعوها. تما هما جاو باش يحتفظوا على اللقب تاعهم. وانا سمعت les déclarations تاعهم، قال لك حنا جينا باش نربحوا، وحنا تانيك حنا في الجزائر باش نربحوا تانيك. bien sûr حنا نعطوا لهم la coupe يروحوا بها، لازم يتعبوا باش يدوها، وحنا تعبنا باش ديناها الحمد لله. بالك الناس كاع ما كانت باش نكونوا champions d'Afrique. bien sûr كاين بزاف حنايا، انا في la famille تاعي كي شافوا تونس تلعب مع الالمان، la famille، la grande famille، تما خياتي كي شافوا تونس، même المدام شافت قالت لي والله صعيب، تونس هم واعرين، داروا match nul مع الالمان. شو كي دخلت قالت لي، قلت لها واش نديروا حنا؟ ندخلوا bien sûr واحد يمد عليه باش من بعد ما يندمش. انا مدينا اللي علينا والحمد لله ما ندمناش، انا champion d'Afrique. كنا نتكلموا احنا معاكم يعني كثير بحكم انه كنا قراب من المنتخب الوطني وحتى من الفريق اللي تلعب فيه، يعني لاعبين دائما يتكلموا يقول لك 2010 في مصر نصف النهائي، 2012 النهائي، قال لك 2014 لازم ناخذوا اللقب. bien sûr تكلاسينا في مصر troisième، مرة المغرب deuxième، وفي الجزائر انا champion الاولين، champion d'Afrique الحمد لله. تما كانت خدمه، تما كملنا على l'équipe، l'ossature تاع l'équipe قعد. تما كان واحد deux joueurs ولا trois joueurs يعاودوا tout le groupe. تما في Coupe d'Afrique كنت انا ما كنتش في الفريق، تما لحقوا finale، خسروا la finale. تما même الفريق المنتخب التونسي كان قوي تما، même دوكا راهو قوي، عنده les joueurs تيرهم 15 متر. عصام تاج. عصام تاج، جلوز يلعب في كيل، عندهم بزاف لاعبين. حتى اللاعب اللي يلعب في هما individuellement خير منا، عندهم équipe. حنا collectif كنا وبالقلب حنا تما بينا باللي الجزائر. هما التوانسة تعلموا حاجة من عند الجزائريين، خاطر كان les entraîneurs algériens كانوا يروحوا يدربوا بزاف في تونس، عطاوهم هذيك تاع القلب، هذيك الشحنة تاع القلب هذه تاع الجزيري. الجزيري يلعب ب la rage، la grinta كيما يقولوها في تونس، كيما يقول الجرينتا. حنا هذيك الجرينتا تاعنا حنا نلعبوا بالقلب، ربحوا، تعلموها من عندنا. الحمد لله حنا عاودنا ريكوبيريناها، وفي الجزائر on est champion d'Afrique. bien sûr واحد باش يلعب، باش يكون champion، surtout مع équipe forte، في équipe à battre، لازم واحد. المنتخب التونسي فريق كبير، تما هو classé quatrième au monde. كنا تكلمنا مع وزير الشباب والرياضة محمد تهمي، السيد المعالي السيد الوزير، كان قلنا له لما تمنح شوية الرياضيين الجزائريين القليل من الاهتمام نشوفوا احنا واش قادرين يديروا. قال يعني حيكون دعم كبير للرياضيين الجزائريين، وحتكون يعني تكون كل شيء مبرمج من الآن فصاعدا، باللي أثبتوا أنهم لما يتعلق الأمر بالجزائر ولما يتعلق الأمر منافسات قوية هما حاضرين ويستهلوا التفاتة يعني وتكون. bien sûr حنا هذه كنا نتكلموا عليها ça fait longtemps. الامكانيات حنا سبت لهم كي نقولوا امكانيات les primes، والله حنا امكانيات ال joueur واش يسعى؟ يبات مليح، يرقد مليح، ياكل مليح، ويلعب les matchs de haut niveau. les matchs de haut niveau لازم تخلصي باش تلعبي في الالمان، في les équipes تاع الالمان. وحنا الجزائر، حنا الجزائر الله يبارك، حنا الحمد لله. حنا واش خصنا الجزائر؟ ما نقدروا، كاين دراهم نقدروا، كيما ال football دوكا راهم يلعبوا مع les grandes nations ب les résultats تاعهم. ان شاء الله حنا دوكا يعطونا الامكانيات. دوكا عندنا préparation تاع مونديال، لازم دوكا الامكانيات يتمدوا، ديروا préparation مليحه، نلعبوا مع les grandes nations، خاطر كي تلعبي les grandes nations طلعي ال niveau تاعك، الاخطاء تولي ديريهم يروحوا لك الاخطاء، تتعلمي معاهم، تدخلي في ال rythme يطلع. شحال من حاجة تعلميها مع تما، تعلمي، تاخذي بزاف l'expérience مع هادو les. هو ما راه يتعبن عليه. تخسري بزاف، même تلعبي مع اسبانيا وتخسري des buts. يعني هذه خبره. تعلمتي شحال، ولا تربحي مع équipe وتربحي 20 buts، ما ربحت والو. ان شاء الله يمدوا لنا الامكانيات، الحمد لله ان شاء الله. رئيس الاتحادية كان وعد بهذا الشيء وقال يعني رايحة تكون دورات للمنتخب الوطني. ان شاء الله، même الوزير وعدنا وقالنا ان شاء الله ندعم كره اليد ويدعم كاع الرياضات. bien sûr احنا ان شاء الله هذه البطولة هذه تفتح كاع ابواب الخير لكل الرياضات. ان شاء الله يدعمونا، يمدوا الاهتمام les autres disciplines، ماشي غير ال football. انا football، انا supporteur تاع football، نحب كرة القدم، انا supporteur تاع الفريق الوطني وقلب وقالبا تما معاه. شي ناصر عبد المالك سلاحجي، اما فريق في الجزائر؟ في الجزائر انا ما نكذبش عليك، انا قبايلي، supporter JSK تاع القبايل. انا من تاوليت موسى، ونحب نحيي ثاني الدشره تاعنا تاوليت موسى، بني دواله، تاوليت موسى وين يسكن معطوب الله يرحمه. نحب نحييهم كاع ان شاء الله، تيزي وزو كامله، الشعب الجزائري كامل. راكي تعرفي مولودية الجزائر، حنا عين طايا مولوديه نسيبورتيوها. ان شاء الله ما يزعفوش علينا، انا هذه هما اللي les clubs اللي نسيبورتيهم، ونسيبورتي الجزائر complet يعني. اكيد. Pourtant كي كنت في l'hôtel ما كنتش نخرج كاع من la chambre تاعي، نقعد في chambre récupérer، نشوف عندي، نجيب السيدي تاع الماتش ونشوف الماتش، نوبسيرفي l'équipe اللي حنلعبوا معاها، ومن بعد نرقد بها. هذا واش كنت ندير في الغرفه، ومن بعد نكونسونطري الماتش تاعي. تما عندي les joueurs في راسي، نديرهم في راسي ونرقد بهم. تما عندي وين زعما نقولوا الجلوز وين يتيري نحطو هنايا، نرقد بهم. هادو هما les joueurs. تما نحضر دائما، عندي تما دائما راسي يخدم مع les matchs. تما كل ماتش عندي ما سيدي، عندي لابتوب، ندير السيدي تاع الماتش واني نشوف. تما نقعد غير نوبسيرفي، ما نخرجش من ال chambre باش récupérer على récupération تانيك، ومنها راني نوبسيرفي ونرقد. كنت نرقد جوال 11 هكذاك. تما هذه هي la préparation تاعي تاع les matchs. عبد الملك سلاحجي، يعني يقولوا الكثير، يقول لك امام، يعني وراء رجل ناجح كاين دائما امرأة اللي تساند وتعطيه الدفع. هل كاين هذه الامرأة في حياة عبد الملك سلاحجي؟ المدام تاعي bien sûr تعبت معايا، انا عييتها بزاف. هذاك déjà هي ولا غير هي اللي عاود، هي كانت تقول لي عاود تولي للفريق الوطني، هي اللي كانت تساند فيا باش نعاود نولي، هي كانت تطبع فيها تولي، لازم تولي. الحمد لله انا درت الطلب تاعها، الطلب تاع العائلة كامله، même العائلة تاعي كانوا حابين نعاود نولي للفريق الوطني. Bon العائلة bien sûr الزوجة ديالي عاونتني، عييتها bien sûr، عندي الحوايج تاعي هي تغسلهم، هي اللي تطبقهم. ودوك عندي ثلاث دراري، تما زدت توقف عليهم، و bien sûr قولوا لها تفضل معنا عبد المالك. Madame. يعني تلتحق بنا زوجة عبد المالك، كما رانا نشوفوا التحقت الزوجة ديالك بنا، وين كنت يعني كنت تتكلم قلت لنا بلي مدت لك دعم كبير. Bien sûr، واحد ما عطالهمش حقهم. عباك مع الرياضة العائلة تنسيها. Bon، كاين des moments وين ما تخرجيهمش، يعني bien sûr عندك ثلاث دراري وزيد الزوجة تاعك في الدار. انا الزوجة ديالي ما تخدمش، ما قاعدة في الدار، تسمى باك تسناك باش تخرجيها هكذا. وحنا عندنا compétition تاع champion، في ال championnat عندنا ال week-end، تما نلعبوا بالسبت، تما راح لك كاع ال week-end. زيد مع les stages ما تدخل هكذا، ما انا ما نكون غايب، تما يحسوا بال vide، bien sûr يتوحشوني toujours. انا منين داك انا نخرج نقعد un mois برا. تما l'essentiel الحمد لله يكونوا ان شاء الله صبروا علينا. ان شاء الله. يعني سامحني، مع الزوجة تاعك كانت يعني شيء، يعني أنا والله وقفت عنده، أثر فيا لما مباراة المنتخب الوطني أمام أنغولا، يعني في ريال اللي راهي في la crèche، كنت تكلمت معاها، قلت لها واش تقولي له لباباك عبد الملك سلاحجي؟ قالت لي نقولوا له توحشناه بزاف ونحبوه بزاف وخصنا، يعني ما شاء الله، يعني هي بنيته صغيرة هكاك وقالت لنا توحشتو بزاف وخلانا بلاصتو. يعني انت كزوجة لعبد الملك سلاحجي، يعني تشوفي انه محبوب كل الجماهير الجزائريه، ووقته يعني مضيه تقريبا بين الفريق ديالو والمنتخب الوطني، كيفاش يعني انت تقدري توفقي في الدار؟ نعرفوا انه تربيه ثلاث اولاد ما هيش حاجة سهله. Bon، بسم الله الرحمن الرحيم، مرحبا بكم قبل عندنا ومرحبا بنا عندكم. Bon، حاجة صعيبة صح، c'est difficile باش توفقي بين ثلاث اولاد، بين bon هو عنده خدمته، لازم كي يولي للدار لازم يلقى الراحه، يلقى ال calme، يلقى توفري له على الاقل باه يكون مرتاح. Bon، انا نسيي ندير le maximum، ندير اللي عليا. هو bon انه ما يخرجناش ولا انه على بالنا باللي ما يقدرش يدير كل حاجه. هو l'essentiel كي نشوفوه هكذاك فرحان، نشوفوه ربح في خدمته، نشوفوه مليح، هذاك هو l'essentiel. هذاك شغل عطالنا الدنيا وما فيها. برك ولادو صح c'est difficile كي يبعد علينا، يتوحشوه، يمرضوا، حنا تاني صح c'est difficile هكذا كي يروح. بصح كي هكذا يرجع لنا بالفرحة هذيك، فرح كاع الناس، هذاك هو l'essentiel. يعني مالك ça fait plaisir تلقى يعني زوجة متفهمة انا عرفتها كانت في عمرها 17 سنه، انا كان تزوجت انا في عمري 24 سنه، تما هكذا. انا 20، هي 24. هكذا تزوجت بصح 17، 18. هكذاك. mais الحمد لله كنا متفاهمين. صح كان des périodes وين يكونوا، ما كانش عائلة ما فيهاش مشاكل. Bien sûr، حسب الله المشاكل تاعنا هما هذيك تاع الخرج هذه. ايوا صح، انا واحد منين ذاك من يزعفهم. حقها مالك. Bien sûr، صح، الله غالب، منين ذاك واحد يجي عيان. الرياضة حنا نونطينو كل يوم، وزيد عندك week-end تلعبي، انت عندك نهار تقعدي فيه، تحب واحد، انا واحد يحب يريح فيه، ما تحب من ذاك تخرجهم، من ذاك ما خرجوهمش. عم بالنا باللي احنا نقول على قدام الجزائريين كاع، انا بالك ما عطينالكش حقك ني كنتي تستنايا بزاف. ان شاء الله مع الوقت يكون وقت كبير وان شاء الله. ان شاء الله كي تكون مليح، تكون إن شاء بصحتك. الله. هذاك هو l'essentiel. انا والله هي دعمنا بزاف، طلع ال moral. الحمد لله يعني. الحمد تلقى لله. هذا الشيء يبين باللي عبد الملك السلاحجي اداؤه فوق الميدان والراحة اللي يكون يلعب بها، يعني عنده راحة في البيت ديالو، يعني psychologiquement يقدر يندمج مع الحمد لله. المنتخب. والله كي ندخل للدار انا نلقى كل حاجة في بلاصتها. واحد يهضر حق، انا نزخ، واحد يزخ الزوجة ديالو، تلقى كل حاجة في بلاصتها، الحوايج مطبقين مغسولين. انا كل يوم نوطريني. الحوايج. ايه، الماكلة واجده، طيب عندنا شخشوخه، اما ها شخشوخه spécialité، شخشوخه هما. Mais ça fait plaisir. ان شاء الله هي صح عطات لي كاع وفرت لي كاع الاشياء باش نكون انا مرتاح في البيت، وان شاء الله ربي يدومها. إن شاء الله. حياتنا إن شاء الله. Les deux ان شاء الله نكبروا ولادنا واللي ما نكونوا شيوخه ونزيدوا نشوفوا ولاد إن شاء ولادنا. الله. ان شاء الله. مالك، يعني السيدة سلاحجي، واش حابة تقولي لعبد الملك؟ حاجة حابة تقوليها له الان قدامنا، قدام الجمهور الجزائري اللي يحب عبد الملك وحاب يتعرف اكثر على عائلته؟ Bon، عبد الملك سلاحجي كيما تشوفوه في التلفزيون كيما راهو في الدار. Bon، بزاف حنين، بزاف ناس ملاح، كامل الناس يحبوه، ما كاش هكذا اللي تسقسيه يقول لك ما نحبوش ولا. ناس ملاح مع كاع الناس، même في دارهم هو الحنين، في خاوته، مع يمه، باباه، هو الحنين، تسقسيهم كامل. Bon، نتمنى له غير الحاجة المليحه، ان شاء الله toujours هكذا يقعد فرحان، ان شاء الله الحاجة اللي يتمناها يلقاها. مالك، يعني وشنو هي عن الحاجة اللي تقضي، يعني t'occuper روحك بها، تقضي اغلب وقتك فيها هي من غير العائلة والتدريبات ديالك؟ والله bon، حنا راني مترأس، راني رئيس جمعية Les Falaises، هذا تسمى association de quartier، انا راني مترأسها. Donc تسمى ولاد حومه داروني انايا باش خاطش انا نقدر تسمى عندي الوقت باش نكون عندي temps libre باش نقدر نشوف المشاكل تاع l'association، نروح مع البلديه، مع الولايه. Bon، association de quartier فيها واش نديرو؟ نقوا beaucoup plus، نقوا الحومه، نديرو nettoyage تاع الحومه، تاع l'éclairage، تسمى les problèmes تاع ال quartier كاع نديروها. رانا نشوفوا فيها، يعني راهي Bien sûr، هذه تسمى هذا ال jardin هذا شكون داروه؟ داروه ولاد حومه، bâtiment تاعنا. تما كاين كيما نيشان ال gazon، عبد الله هادميني وفرنا ال gazon، درنا واسمو تما الحطب هذا، او خونا عبد الكريم هذا هو اللي درنا، عبد الكريم. هو اللي درنا، تما دارها مطوع من عنده، ونخل عطاوهم تما، عاونوني بهم ناس حبابنا اللي عطاونا النخل. ودوك حنا عندنا دوك عراقيل شوية في اكثر في البلديه. دوك حنا un quartier فيه وقيله 16 bâtiments، 13 bâtiments، ما فيهاش aire de jeux، ما فيهاش terrain de proximité. حنا نتمناو السلطات كما الولايه، la DJS، يديروا لنا des aires de jeux، c'est aires de jeux وين يلعبوا الدراري. الاطفال الصغار. Bien sûr، ما كاش وين يروحوا الدراري، ما كاش وين يروحوا لل stade، stade مغلوق، وما عندنا aire de jeux. يديروا لنا aire de jeux باش يلعبوا الدراري ولا terrain proximité، خاطر حنايا c'est un quartier بزاف يديروا sport. ان شاء الله يتمناو حنا السلطات كش ما يعاونونا باش يديروا لنا، ما يعطوناش حنا، حنا ما نسحقوش دراهم، حنا كي يديروا لنا aire de jeux ويديروا لنا. تسمى تاع proximité و les moyens تاع كيما matériel، هذا هو الصح. وينيطوايونا ال quartier، هذا هو l'objectif تاع l'association. دوكا واش عندنا مالك؟ واش عندك؟ دوكا direction l'entraînement، دوكا عندنا l'entraînement، دوك نبداوه على 4 ان شاء الله. ان شاء الله نتكلوا على ربي مالك. ان شاء الله. تابعنا هذا وين كملت التدريبات ديالك مع الفريق ديالك، يعني شفنا اليوم ديالك تقضيه بين العائلة الصغيرة وعائلتك، يعني الوالدة والوالد، ومن بعد التدريبات يعني نشوفوا برنامج مكثف، يعني programme chargé لعبد الملك. امين، الحمد لله ما والفنا ال programme هذا، وين bien sûr دوك حنا من العائلة الصغيرة نخرج ندير الطفلة la crèche، la crèche للدار الكبيره، خاصو ماشي دائما نروح، عندي trois fois par semaine لازم نروح نشوف يما وبابا، ومن بعدك عندي لازم ندير petite sieste هذه تاع récupération، لاخاطش n'importe sportif لازم له petite sieste. باك مور la sieste عندي ال départ تاعي l'entraînement، تسمى هذه اليوميات تاوعي انايا. نحب نشكر قناة الهوغار على الاستضافة اللي درت، كنتوا واقفين معنا، ماشي غير في البطولة الافريقيه، في البطولة الوطنية تانيك. الحمد لله قالت الهوغار وين كانت دائما معنا واقفة في التدريبات، في les matchs تاعنا تاع في ال championnat، في Coupe d'Afrique، في les entraînements تاع les préparations تاعنا تاع Coupe d'Afrique. يا اخويا شكر خاص، لما لا ان شاء الله نشوفكم قناة كبيرة ان شاء الله، ولما لا كيما les autres chaînes ان شاء الله. الله يخليك مالك. مالك واش تحب تقول للجمهور اللي ساندك كثير واللي يحب عبد الملك سلاحجي؟ Bon، نحب نقول les supporters تاعنا، كل الشعب الجزائري، هذا البطولة الافريقية مهديه لهم كامل، لو كان ما كانوش هما واقفين معنا احنا ما نكونوش champions d'Afrique، وهذه حقيقة تقال. Les supporters كانوا le joueur numéro 8، وانا toujours كنت نهضرها، والحمد لله كانوا هما دعموا العمل تاعهم وحنا كملنا الواجب تاعنا الحمد لله. نحب نشكر كل الشعب الجزائري، ان شاء الله تكون الجزائر ديما العلم تاعها طالع، وبارك الله فيكم. وهذه تسمى البطولة الافريقية نهدوها لكل الشعب الجزائري، خاصة الناس عين طاية. الله يخليك. بهذا جمهورنا الرياضي نكون وصلنا لختام عددنا لنهار اليوم، وين تعرفنا عليه، تعرفنا فيها كيفاش يقضي عبد الملك سلاحجي يوم من حياته. كما شاهدتوا معنا يعني يوميات يوم عبد الملك سلاحجي، أقول عفوا، يقضيه بين العائلة والتدريبات، وهذه هي حياة الرياضي. نتلاقاو معكم في أعداد أخرى مع نجوم آخرين، إلى ذلكم الحين دمتم سالمين.